دابا شكون اللي اقليه، الامازيغ ولا العرب؟ ما كاين لا امازيغ لا عرب في المغرب، كاين الشعب المغربي هو شعب واحد، وجميع المغاربة امازيغ بحكم انتمائهم الى وطن هو الارض المغربيه. ولهذا الخطاب الملكي ديال اجدير هو خطاب ديال الحكمه، لانه شنو كيقول؟ كيقول لك الامازيغية مسؤولية وطنية لجميع المغاربة بدون استثناء. ما المقصود سيدي بدون استثناء؟ كلهم. اذا ما يمكنش شي واحد مغربي يقول لي انا عربي قح، كي دار لها؟ يحسب لنا الاجداد ديالو منين جاو، نشوفوا معاه، غنديروا معاه غير واحد البحث بسيط غير في عائلته، وغادي يلقى ان ذاك الكلام اللي كيقول راه غير. اذا نخرجوا من موضوع الاصول ياك والاعراق، لانه العرق موضوع خرافي، موضوع اسطوري. الانثروبولوجيا تثبت عدم وجود عرق خالص. الفحوص الجينية دابا ديال التحليل العلمي، ها حنا دابا في العلم ديال الدقة الحقيقية والفحص ديال l'ADN ياك، منين غدير التحليل ديالك الجيني غادي يبان لك عدد من المكونات بنسب متفاوته، ولكن غادي تلقى ان النسبة العظمى هو الانتماء ديالك لشمال افريقيا، بمعنى الامازيغي. تقدر تلقى 1.5 نيجيريا ولا 2% نيجيريا، تقدر تلقى شبه الجزيرة الايبيريه.